كريم، احكي لنا شوي على ايامات نقازي، علي موسى، يقولوا الجيل الذهبي تاع شباب بلوزداد. شوف سيدي، تو دابور هاد اللاعبين هذوما كما قلت نقازي، بختي، باجي، طاليس، علي موسى، ستارا، رحماني، ستارا، شدبه. C'était une génération exceptionnelle. On n'avait pas هذيك العقليه تاع on était collègues de travail. On formait une famille, نكونوا عائله وين on pouvait se dire ce qu'on voulait. ما كان هاد نذكروا بلي هاد لا بيريود كانت العشريه السوداء، شغل ما كنتوش الاز كيما لازم الحال وهكذاك، وكنتوا عائله سي سور. وكانت شي اللي هذاك الوقت في هذاك الاثناء في التسعينيات مع لي ديبلاسمون. احكي لي كانوا كيفاش كنتوا ديروا ديبلاسمون لزوطر ولايات، شغل هذاك لو ريسك كنتوا تاخذوه على لي كولور تاع سي ار بي. بون الحمد لله دي فوا يافي دي غريف تاع الجيري كنا نديبلاسيو، وكانت محتمه علينا نديبلاسيو بالحافلات. يفالي se déplacer pour jouer les matchs. نحكي لك في انيكدوت صارت لنا. رحنا لعبنا مع وداد تلمسان على ليبوك، وين الطائرات الجويه كانوا لي بيلوت en grève, on ne pouvait pas se déplacer par avion la dernière minute, ils ont annoncé la grève. Donc on était dans l'obligation باش نديبلاسيو بالحافله، وديبلاسينا وماشي لوطوروت تاع اليوم. الحمد لله الجزائر عندها منشآت، عندها طرق اليوم الحمد لله. وصلت الحاجه اللي كانت في 6 سوايع ولا في 3 سوايع. دونك on était obligé de passer par les villages tout ça. والحال ما يخفالكش كانت شويه العشريه كما قلت سوداء، وين خدينا الريسك ومشينا لتلمسان ولعبنا المقابله. مالغي الهزيمه، كانت الهزيمه لحقنا 4 تاع الصباح في تلمسان. مالغي الهزيمه مي جو بونس كو تدخل في التجربه تاع الانسان والحياه تاع الانسان. هذه هي ثاني. ايضا نحكيو على شباب بلوزداد. كريم الياني كان بين اللاعبين اللي شاركوا في النهائي التاريخي تاع 95 كأس الجمهورية أمام أولمبي المدية. واش تفكر من هذاك النهائي؟ كان تو دابور هذاك النهائي كان بنادم كي يلحق النهائي كلاعب كرة قدم يسودي بالك تتيح لي الفرصة وحدة باش نلعب نهائي كأس الجمهورية قدام دي ميليي دو سوبورتور تاع بلوزداد ولا تاع أولمبي المدية اللي نحييهم بالمناسبة، اللي هما اللي كانوا كانك ارتيزان في الحفل هذاك النهائي، وفريق المدية كذلك. من ضمن هذاك النهائي كان منتظر بعد شحال ما داوش سي ار بي دي تي عاودوا 18 سنه غياب من 78 شباب بلوزداد ما حصلش على لقب وطني. ومع مرور لا بروفمون هذاك التيتر جاوب دوطر تيتر باسكو ما يخفالكش الفريق كنا صغار كي جابونا المسيرين تاع شباب بلوزداد، لي بختي، لي ملياني، لي شدبه، لي بامال، علي موسى. اون ايتي تري جون على ليبوك كي جابونا 89 90. علي موسى التحق في التسعينات بالفريق، وين بدات الفريق بدا يتكون بروغريسيفمون. كي تحصلنا على اول تتويج اللي هو كاس الجمهوريه ب 95، من ثم بدات الانطلاقه للبطولات اللي حزنا عليهم. تحيته الفريق هذا. كريم احكي لنا على لاباس ديسيزيف اللي درتها تاع البيت. شوف بكل صراحه بكل تواضع، منير دوبي ينجم يتكلم لك على هذا الشيء وجو برون اون تيموا كيما يقول لك. ليله المقابله بيت انا ومنير دوب في الفندق. تحدثنا في الليل انا وياه، قلت له يا منير، قلت له غدا ان شاء الله النهائي يا انت يا انا ماركي. قال لي كيفاه؟ قلت له يا انا نعطيك يا انت تعطيني الكره باش نماركي. شغل حسيت بلي راح ديروا حسيت نو يا دي سونساسيون اون سون اون في لو ماتش pendant toute la veille d'une finale, semaine, surtout la veille on pouvait pas dormir. On s'est couché, on va dire, à les coups de 2 heures, 2 heures et demie, tellement la pression, c'est une pression positive, c'est une pression positive. والفرحة الناس حابة تلعب فينا. On se posait la question
nous, en tant que joueurs, on se disait en nous-mêmes, la pression qui était positive, on ne devait pas de décevoir les gens qui sont avec nous, nos اللي جاوا responsables. الصاد depuis Voilà. بالك Nos parents, nos frères, الأصدقاء، on ne devait pas les décevoir. سيرتو هذيك لا بيريود ما كانش عندنا حوايج يفرحونا بار كانت بالك. أول نهائي اللي لحق به فريق من العاصمة، دونك on était dans l'obligation de remporter le trophée. والحمد لله كان تتويج لينا في هذيك المقابلة باش نولي لك التمريرة اللي عطيتها المنير دوب. C'était une action sur un corner, je me rappelle comme aujourd'hui, comme si c'était hier. التمريرة كانت sur un corner وين دفاع اولمبي المدية رجعها لوسط الميدان تاعنا لا دوزيام بال، نابلي سا لا دوزيام بال، ولات الكريم بختي وين مررها لي بلا ما يكونترولي لا بال، وانا غير شفتها طلعت في كونترول اورينتي دخلتها داخل الاخر. كوم شو با bon je dirais que je joue avec le pied droit mais prédilection j'étais joueur pied gauche. دونك قلت ولا غير نطونتي جات كونترول الطاقم كما قلت لك، مررتها المنير دوب القائم الثاني وين منير دوب صاب روحه وحده، باسكو تعلمنا احنا في كرة القدم باللي كيكون لقطة هكذا على الجنب لا طونسيون كاع تروح للقائم وين راك نتايا، دونك انا بعثها للقائم وين ما كاش الكثافه تاع اللاعبين، وين كان منير دوب بيان امبوسكي جاب بعقله ماركاها وين كان التتويج. الحمد لله الحمد لله سيتي لا فيكتوار. ونشوفوا مام غيكون عندنا الوقت نزيدو نحكيو كريم، الحديث معك شيق ولينا الايامات بزاف حلوين مع شباب